مرحبا، أنا كريستيان أبو حيدر. اليوم ببوتيكات عنا تحدي جديد مع زارا وجود. التحدي هو two of my favorite looks from my Instagram page، رح يجربوا يقلدوه. زارا أنا بس رح ساعدك شوي بالمد. so أنا رح استعمل Cover FX، حط لها بس شوي على الجوانب كأنه عم بعمل لها contouring لجرب غمق لها. زارا you are ready to continue by yourself، كفي التحدي لحالك. so هلا جود ما طلبت مساعدتي، بس انا رح اتدخل شوي بس هيك تنظبط شوي ال look بيطلع حلو كثير.